هلا سؤال لكل شاب بعده single. نعم تفضلي. لو خيروك بين المال والحب شو بتختار يا عمري انت؟ ولا كذب. يا عمري انت، بختار الحب. الحب لا، بختار المال. انا زلمة قوي كتير. يا دخيل الله، انا دخيل الله. ليك شو فايدة دقنك إذا بعدك بتاخد من المامي 50,000 حتى تزيحها؟ عن جد يعني مش معقول هيدا الشي، مش معقول، مش مقبول. دقنه فايدتها انه انت لما بتشوفيها بتقول له اي قبرني دقنك، ما في رجوليه مثل رجوليتك بكل الكوكب، مشان يعزم على KFC لانه اهلها طابخين مجدر بالبيت وهي ما بتحبها. هي فائدة دقنه. حياتي. نعم يا عيون حياتك. أهلك عم ياخدوك مشوار ولا بجي أنا باخدك؟ شو؟ لا والله ما حدا عم ياخدني. 5 دقايق بكون على المفرق. يقبرني الله لما رجال ختيار يوقفني ويقول لي يا ليت الشباب يعود يوما. هي فهمان انه ليت الشباب يعود يوما مشان انه هيك يعني بتعرفوا يصير قصص ما بنحسن نحكيها، بس لا بيكون قصده انه ينتف بوكس بيجيب اجلك فيه. اليوم يا جماعة فتت على التيك توك وشفت اغراءات ام الليرة، هيك عنوان الفيديو اغراءات بليره. معلم بدك اغراء بليره؟ حط like للفيديو وعلق لي اذا عجبك الفيديو اخرته، وتابع الصفحة وكمل يا معلم. لا كمل لانه رح تنفلج. المابو مرهم معروف لمعالجة الحروقات. وصفة مني لكل حدا مولع ومحروق يستخدمه 3 مرات بالنهار على المكان اللي أنا حارقته فيه. هلا انت يمكن تضحك على الفيديو تبع انه انت مين لتحرقي، مين اصلا انت، شو هالثقه بحالك؟ عزيز مشاهد والله اطلع لي على الطاقة الشمسية اللي مركبتها، هي مو بس تحرق معلم، هي بتسخن اكبر صهريج بالوطن العربي مي اسبوع لقدام. اللي بفوت لعندي على ال live وبيكتب لي انت صاروخ رح ياكل block. خلص. بفوت عندي على ال live بيكتب لي انت صاروخ و شو الشيء اللي بده يقول لك اياه يا باشا؟ ما انت ما شاء الله مبينة الصواريخ والنوع الصاروخ والذخيره وكل شيء معلم مبينة. وهلا جايبين ام رامز الدرعوي لعند الدكتورة لانه هذا ال baby طول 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 ما عاد بده يجي على الدنيا. يا عمي تعال يا ابني تعال، يلا ناطرينك. حطوا لنا like هذا الفيديو، الله يسعدكم يا رب. يلا يا جماعة حطوا له لايكات للفيديو وهيك طلعوا له الفيديو explore مشان يعني يفوتنا على غرفة العمليات ويفتح لنا live وقت عم تخلف يعني خشوا معي الحمام، يلا خشوا معي الحمام، يلا يلا سريع. ايوه تعالوا خشوا معي الحمام اقول لكم. ايوه تعالوا يلا تعالوا يلا. هو بالعادة بيقول انه تعالوا تابعوني على السناب شات نكمل الفيديو هنيك، بس لا شكله هالمرة التكملة على الموقع الازرق الفيسبوك يعني. اسمع. ايه. ضيع تعب عمرك كله تشتري صباط تريح اجرك. ايه. ما تعب حالك ثانية كرمال ترضي حدا وخلصت. الشيء الوحيد اللي واضح علي من الفيديو انه الغسيلات اللي وراكي منشفينها، روحي شيليهم وسكري التيك توك يستر عرضك. ضيفونا حساب الانستغرام، هذا هو باول تعليق. انا قربت اوصل 1000 متابع على الانستغرام، بتمنى تتابعوني. رح احط لكم باول تعليق اسم حسابي او هذا هو. بتمنى انكم تتابعوني عن جد اذا بتريدوا، وبنشوفكم بالفيديوهات الجاي. سلام.